السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة أحمد الفايد تي في. النهاردة معانا موضوع مهم جدا اللي هو عن مكنة الإزاز الكهرباء بتاع العربية. الحقيقة النهاردة المكنة دي كانت بتعمل معايا إيه؟ إن الجهاز يطلع لكن ما ينزلش، يعني كان حاجة غريبة جدا شوية. فاضطريت إن أنا إيه أقدم لكم الحالة دي وأوريكم إيه العيب ده. إن المكنة تطلع لكن ما تنزلش، وبعد كده تفلت المكنة من الإزاز وما ترضاش إن هي تطلع وتشتغل على الفاضي. يعني أنا سامع صوت المكنة بس ما بتطلعش ايه الازاز. فالحقيقه بدات افك زي ما انتم شايفين في الصوره كده الفرش بتاع العربيه. وكأي فكره فرش عربيه ان انت بتفك المسامير كلها بتاعه الفرش، وبتشوف المسامير فين، وبتبتدي برضو تفك المسوجر. تمام. بحيث تطلع الفرش وتبان لك المكنه بتاعه الازاز. فانا هنا الفرش ده حددت المسامير بتاعتي، وبمفك اللي هي صليبة هبدأ أفك هنا الأكرة، وأبدأ أفك الفرش بتاع عربيتي، وهنشوف ونكتشف العيب إيه وفي خلال المكنة إزاي. الحقيقة إن أنت ممكن تعمل الكلام ده بنفسك، لأن المكنة عبارة عن تركيبات سهلة وبتعرف العيب إيه فيها بكل سهولة. أنا هنا فكيت الفرش، وفكيت الفبرة اللي هي بتاعت اللي عند المراية دي عشان برضو بتعوقها كليبسها، وتفكها بالراحة بحيث إن أنت ما تكسرش الفبرة بتاعتها. تمام. انا كده خلاص فكيت المسامير كلها، والفرش بقى يتحرك معايا اهو. وهطلع فرش العربية بكل سهولة. تمام. وهتبني مكنة ايه الازاز، ونشوف العيب مع بعض فيها فين العيب ده. طبعا انا قررت ان انا اوريكم ده لان العيب بسيط جدا. هي يعتبر الازاز فلت من المكنة، واحيانا وهو بتيجي تطلع المكنة بيطلع معاك وزقها، واحيانا يفلت منها. فهنشوف مع بعض كده. انا هنا مرضتش اطلع الاكرة عشان فيها فبرة، او ممكن تطلعها عادي. وشلت الغطاء اللي هو الفرش بتاع الازاز. هنا لقيت ايه بقى؟ المكنة عندي تمام. اول حاجة فكيتها، شايفين لقيت دي معوجة، والمسمار بتاعها سايب زي ما انتوا شايفين. شايف المفروض دي بتبقى واقفة كده، لا لقيتها معوجة لان كان بيطلع من ناحية ويتعوج من الناحية التانية. ودي اهم اسباب برضو ان الازاز يطلع ويتعوج وانت ايه بتطلعه، او يحدف يمين او يحدف شمال. فهنا لقيت دي الجنب اللي هو الشمال ده مش ثابت، والازاز فالت منه. يعني المفروض انا الازاز يبقى في المجرى ده، بس لقيت فالت، لكن المكنه شغاله عادي اهي. تمام. فالازازه مصيت ما بقاش ولا يطلع ولا ينزل. لكن الاول كان بيفلت يبقى متعلق فوق، ده يزق ويقفل ايه العربيه. فهنا قررت ان انا اعمله. فاول حاجه غيرت المسمار اللي هو ده بتاع اللي هو الجنب الشمال اللي بيتعوج، بحيث ان هو يبقى ماسكها وما يتعوجش معايا. والحقيقه ان انا حطيت الازاز كده عشان اجرب المكنه شديده ولا لا مع الازاز وكده. انا فكيت المسمار اللي كان سايب وبيعوج اللي هو الحامل اللي هو ناحيه الشمال ده زي ما انتم شايفين في الصوره، وجبت له مسمار 10 ده ثابت عادي ما فيهوش اي مشكله. وقلت ان انا ده عيب بيخلي برضو المكنه تقلب حتى لو الازاز بايت فيها. دي ثابته كويس ومسمارها ثابت كويس. هروح اجيب مسمار 10 زي ده واثبته، وثبتها اهي كده، وحطيت ايه الازاز زي ما انتم شايفين في المجرى. تمام. طبعا الازاز كده المكنه بجربها وبعمل لها تيست، لقيتها شغاله عادي وبتنزل عادي طبعا. بس طبعا انا لسه ما حطيتش ماده اللزق اللي هلزق بيه الازاز مع المجرى دي. تمام. عشان ما يفلتش وهو نازل يسيب الازاز وينزل. فانا حشرتها كده عشان اجرب. فالحقيقه اما تجيب الافضل افضل من المادتين دول، ان انت ممكن تجيب سيليكون العظم. سيليكون العظم وتعمل بيه في المجرى وتثبت فيه الازاز افضل من المادتين. بس انا الحقيقه ما لقيتش سيليكون عظم، او ما كانش معايا. فقلت امشيها دلوقتي بالمادتين. بتحط المادتين دول وتخلطهم على بعض وتحطها في المجرى وتنزل فيهم الازاز، وتسيبهم شويه لغايه اما ايه يعضموا معاك، علشان المجرى بتاعه المكنه ما تسيبش الازاز وتنزل يبقى متعلق فوق. ممكن ايه مش هيرضى ينزل الا يعني لازم يكون ثابت في المجرى ده. فالحقيقه ان انا عملت بقى المادتين دول، ولو ما بيقعدوا فتره الحقيقه لو ما عملوش. بس الافضل سيليكون عظم يعني. بتروح تقول له انا عايز سيليكون عظم وبتسيبها فانا عملت المادتين كانوا عندي في العربيه، وبدات اعمل مادتين واحطهم ايه في المجرى بتاعه الازاز بعد ما ثبت المسمار طبعا اهو زي ما انتم شايفين. في ناس بتطلع المجرى دي وبتثبتها في الازاز وبعد كده تركب مسمارين. لا انا بحب ان انا عشان اظبط الازاز وهو موجود في نفس المكان بتاع المجرى ده،
فالحقيقة ان انا ايه حطيت كده المادتين وخلطتهم ونزلت عليهم الازاز. تمام كده ثبت الازاز ورفعته بالمادتين. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.